لقيتي البنات عنده في الدار؟ اييه. مغربيات؟ اييه. رضا كان تي يقبط على البنات شيكات هنا في المغرب. في المغرب. ها سميرة، واش غنتشد ولا غادي نخرج؟ كاينين البنات اللي مرسوم ممارسة خلفيه. كيشرط عليهم؟ اييه، لا، جاي معول حيت ما تعرفي تطلع. معول على شنو هي؟ على الحبس. هذاك الشخص اللي غيصيفطها رضا عنده تيضرب البنات. تيسموهم عنيف. يعني عنده ممارسات شاده. شاده. البنت ما بغاش تمشي. ما باش تمشي. سلخها. تسلخت في وسط من الدار قدام الكوزينة وانا والخدامه تنبكي. ومشات. اه، ومشات بزز منها. ما بانيش نمشي للمحكمه، ما بانيش نمشي عند الفرقة الوطنية؟ الفرقة الوطنيه. نرجعوا لايامك معاه في الامارات. رضا ولد الشنويه كان يمارس الشذوذ؟ كاينين اربعة د الحبات تاع الفنيدات، حاشاك، داروا من تحت. واش تعرف اش كتقول؟ عارف اش نقول واتحمل مسؤولية كلامي. تقسم على ذلك. اقسم لك بالله العلي العظيم. تتحمل مسؤولية الكلام.